ولا بعده ان شاء الله على هالشحم جعل عمرك طويل. يقول الدنيا العنا ما هي بالبنادم بلاد. الله اكبر. خسران من يمل بها ويحلمها. بالله. دنياك ما زادت ولا هي بتزداد، تبني لك ابراج الامل وتهدمها. ادعس على نفس الشقالين تنقاد ونحربها درب النبي، واختتمها الموت حق وقابض الروح مرصاد، والنفس خالف ما تبي وتحكمها. يا سلام. للنفس حشمة وانت تحاول وتعتاد نفسك، لها حق عليك تحشمها. ولا غدا في العلم صادر ووراد تعال، يلي شارتي تفتهمها. للوالدين حقوق توفيها الاولاد، وابسط حقوق الوالدين تخدمها. يا سلام. للوالدين حقوق توفيها الاولاد، وابسط حقوق الوالدين تخدمها. امك ما غير امك وطن يا ابن الاجواد، فرصة حياتك ضمها واغتنمها، في حضنها رحمه وقصة وميلاد، ما يكفي الجنة مواطي قدمها. الله عليك. عيونها تسهر معك جرح وسهاد، حرام تاخذ نومها وتحرمها. لو يزعلون اغلى المواليف وش عاد، والله ما يسوى ما طاق قدمها. لسانك وبيض الله وجهك. هذه قصيدة شلها جعله يسلم وياكم والمنشد. هذه من اشهر القصائد اللي عرف فيها ابن عمره وغنيت واصبحت على كل شالها الشاعر والمنشد علي بن رفده. يا سلام. الى درجه.